انا ما نقد نهضر على الجزائر، ما نقد نهضر على الامارات. باش راكي تقولي لي خديجة دافعه على الجزائر، انا اختي انا خاطيني، انا ماشي تاع سياسة، انا انسانه عادية. انا القرار اللي يجي نطبقه، الحاجة اللي يقولوها لنا انا نديرها. انا ما نتعداش القانون وما نهضرش حاجة ما عنديش الصلاحيات فيها وما على باليش واسم كاين واسم ما كاينش. انا انسانه شعبية. تعرفي هي انسانه شعبية؟ كي يطبق القانون يطبق على الجميع، ونحترم جميع القوانين، بغيت في بلادي ولا في بلادات الناس. انا في بلادي نطبق القانون والقوانين تاع بلادي ونحترمهم، وفي بلادات الناس نطبق القوانين نتاعهم ونحترمهم. هذه مثالي. بصح حبيبتي، باش تجي عندي دروك وتقولي لي خديجة هضري على القرار ولا هذه، اختي انا خاطيني السياسة، انا ما نخدمش في البرلمان، انا انسانه شعبية، انا انسانه ندير التجارة، نبيع نشري، هذا ما كان. بصح باش نهضر في مواضيع خاطيني وما عندي فيهم اي علم، قال لك وهل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟